السلام عليكم، رمضان كريم للجميع. مرحبا بكم في قناتي هابي فاميلي. اليوم جبت لكم وصفة شربات بدون اي مكونات كيميائية، خفيفة بزاف، صحية بزاف، وسهلة بزاف، واقتصادية بزاف. تابعوني للاخير وراح ترضاو على هذه الوصفة، صدقوني راح تعجبكم. عندنا كاس سكر وحبة قارص وحبة ياغورت بذوق الليمون، اي نوع تفضليه. جيبي حبة القارص وبشريها مليح، وحاولي انك ما توشيش هذيك الطبقة البيضاء باش ما تعطيكش تعمر. روحي اعصري حبة ليمون في اناء اخر، حطي مع بشور الليمون السكر، وحطي الياغورت بذوق الليمون، وابداي خلطي مليح مليح حتى يذوب شوية السكر، وتحسي باللي ال zeste تاع ال citron هذاك عطاك النكهة نتاعو. يعني هذه المرحلة هي المهمة اللي راح تعطيك النكهة. وبعدين روحي جيبي ال jus تاع حبه القارص اللي عصرتيها وضيفيها لهم، وحركي شوية حتى يذوب شوية السكر. وبعدين ضيفي لتر ونصف ماء صالح للشرب، ماء عادي اللي تشربوا منه، وخلطي مليح وخليها ترتاح هذه الشربات على الأقل 4 ساعات. حطيها في الثلاجة وخليها تبرد وتذوب السكر تاعها وتخثار، لأن الياغورت هذا كل ما راح يطول كل ما راح يخثار، راح تعطيك واحد الطعم رائع، وحتى ال zeste تاع ال citron هذاك راح يعطيك طعم، كل ما يطول أكثر راح يعطيك طعم أحسن. قدميها باردة بالصحة والعافية ليك ولكامل عائلتك. ما تنسوش حبيباتي تشتركوا في القناة إذا كنتم مش مشتركين، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وحطوا j'aime للفيديو. مع السلامة.